وهذا الجميل. اهلا وسهلا. الحبيب الغالي الفنان محمد ابراهيم، الفنان البصري الرائع الجميل والاعلامي. يا طيب المتالق دائما يا بعد عمرك. طالب العبيدي ربي يحفظك. شنو هالصدفه الحلوة هاي؟ والله صدفة حلوة وجميلة، وانت حلو. رمضان كريم علينا وعليك، وكل عام وانت بخير. وانت بالف يا بعد قلبي. ان شاء الله صحة وسلامه. الله يحفظكم وربي يحفظك. محمد سولف النكتة. نكتة ايه راح اسولف لك نكتة. هذا وحده شافت رجلها. بس اوقف. اذا ضحكتني انطيك جائزة. اكيد راح اضحكك. اذا ما ضحكتني ما انطيك. حتى لو ما ضحكت اضحك. روح اقول. هاي وحده شافت رجلها كانت عقد الزواج وباع بي، قالت له اقول لك كانت صار لك ساعة تباع بعقد الزواج، شنو الفيلم؟ قالها دور على كسباير وين؟ هلا هلا هلا. بعد قلبي. حلو. شنو اخر اعمالك محمد؟ والله اخر اعمالي ان شاء الله عندنا مسرحية، انا ويا متالق طالب العبيدي ان شاء الله راح تكون ان شاء الله على عيد الفطر المبارك ان شاء الله. ان شاء الله بحيل الله. يا بعد عمري موفق ان شاء الله. ربي يحفظكم. تستاهل كل الخير. ربي يحفظك حبيب قلبي الغالي. عزيزي شنو انطيك جائزة؟ شنو هاي؟ جوائز؟ حسن للساعات. هلا هلا، شكرا شكرا يا بعد عمري تستاهل. شكرا ربي يحفظكم. بعد قلبي.